طلاب اولى اعدادي وتاني اعدادي كمان معانا سؤال بيقول عدد مستويات الطاقه في ايون النيتروجين 7 نقط من عدد مستويات الطاقه في ذرات. طب اعمل ايه يا مستر محمد؟ طالما انا جبت لك حاجه اسمها العدد الذري ابدا وزع. طيب النيتروجين هنا 7، يلا نوزعه يا شطار. هنقوله موجب كام؟ 7. يبقى 2 كام؟ 5. وما ننساش طبعا الكي ال كده انا عندي كام مستوى طاقه يا شطار؟ 2. دي كده اسمها ذره مين يا شطار؟ النيوترونجين. لان ال دي مين يا شطار؟ النيوترونجين. طيب تعالى بقى كده عايز احوله للايون، يا ترى اعمل ايه؟ اول حاجه المستر قال لي لازم اشوف الاول ده فلز ولا لا فلز. اعرف ازاي يا مستر؟ ركز معايا يا غالي، قلت لك قبل كده لو في 1 أو 2 أو 3 في المستوى الاخير يبقى ده فلز. طب لو في 5 أو 6 أو 7 يبقى ده ايه يا شطار؟ لا فلز. ده ايه؟ طب هنا اللي معايا ده في كام في الاخر؟ 5. يبقى ده كده اللا فلز. طب اللافلز خش بقى، انا طالب مذاكر بقى. اللافلز يفقد ولا يكتسب؟ يكتسب. طب هنا المستوى الثاني بيكتمل بكام يا دكاتره؟ ب8. ممتاز. طب هنا في كام؟ 5. ممتاز. طب 5 ناقص لي كام علشان اكتمل؟ عشان ابقى 8 ناقص لي كام؟ يبقى انا بنكتب على السهم هنا يميل الى اكتساب كام الكترون يا شطار؟ 3 الكترونات. طب يلا طالب بقى يقول لي يا مستر طب البروتونات الموجب دي؟ لا يا غالي دي زي ما هي، يبقى موجب كام؟ 7. المستوى الاول مش هاجي جنبه، ليه؟ متشبع، شبعان، مكتمل، يبقى ماليش دعوه بيه، هنقوله زي ما هو، هنقوله زي ما ايه؟ ما هو. اما المستوى الثاني ده اللي كان فيه المشكله اللي هو ال يلا يا شطار 5 ابتسمنا ليه كام؟ 3. 8. يا مستر انت حضرتك حولت الذره لايون وما حلتش السؤال. لا صح معايا يا غالي، السؤال بيقول لي عدد المستويات في الايون، ده الايون ودي الذره. نيجي نعد كده كم مستوى طاقه في الذرات؟ ادي 1 2. طب في الايون كام؟ 1 2. مستر ما هو نفس عدد مستويات الطاقه، يبقى الاجابه ايه يا دكاتره؟ يساوي. الاجابه ايه؟ كل اللي فاهم السؤال يرفع ايده فوق. يلا شكرا.